إله الوجود قد سئمت القيود كبلتني ذنوب ومللت الخطوب. أنت رب رحيم مدني بهداك وارعاني بحماك واقبلا توبتي واغسلا حوبتي. أنت رب رحيم إنني قد أتيت تائبا ومضيت فحملت الهدى صادقا في المدى. أنت رب رحيم يا إله الورى تهت فوق الثرى أبتغي عزة أعطيني نصرة. أنت رب رحيم دمعة سقتها توبة قلتها سجيد للإله نطقتها الشفاء. أنت رب رحيم